ونجيبو ونمشيو نتقداو pièces ديالها واش نبقاو نشاركو في الماراطونات. سولنا شي ناس هنا، قلنا لهم واش كاين شي ناس تما زعما نقدروا نحطوا عندهم بيكال تتكرا ولا شي حاجة البلاصه، قالوا لنا لا. غادي يا بدري غادي واو. صباح الخير الدراري، بغينا نقول لكم البلاصة اللي غادي لها ولكن ما عرفتش السمية. دابا 6 ديال الصباح نمشيو لواحد الشلال ونشوفو كيفاش دوزنا الوقت حتى وصلنا تما بالبيكالا ماشي بالمركوب. ما تنساش طبعا subscribe، like وفعل الجرس. تحياتي الناس ديالنا. فين غادي نمشي؟ هذه لواحد البلاصة ما عرفناهاش. لا سميت. اخونا بالسويد الشلحه ولكن راه كاين. كيفاش مهدي، شحال باقي لنا ديال الطريق؟ وباقي لنا خويا جوج كيلومتر دابا ونص. سير piste، piste راه ما تحتاجش maps، اذا نقدر باقي غنضربو شي. المهم الدراري حنا وصلنا لادوز، بقى لنا شي 5 كيلومتر. دابا جلسنا نفطرو على حساب Google Maps واش داكشي اللي عطينا واش نيت هو هذاك. سولنا شي دراري قالوا لنا راه بعيدة، كانت بعيدة راه ما يمكنش حنا نضربوها في ساعة ولا ساعتين، حنا دابا راه ما بقى لنا والو، تقريبا غنضربوها في شي ساعتين. ونجيبو ونمشيو نتقداو pièces ديالها واش نبقاو نشاركو في الماراطونات. وبنادم سميتي يجي من كازا ومدون اللي فيهم الوطا كتسمع يجيك هو الاول. شو حنا وريه. ها انتم الدراري راه الطلعة هذه كلها ضربناها. ماشي هكا زعما كاملة طلعت. ها انتم طلعنا هاد الطلعة هادي. ضربنا كيلومتر دابا طلع. كيلومتر ها. حطيتك في مراكش، حطيتك في مراكش. حنا فينا شحال باش كنمشيو في لوطا speed top speed. تقريبا كنمشيو 33 30 حتى 40 في ال speed. هادشي بيكالا ثقيلة ماشي كاربون. دابا عندك بيكالا كاربون شحال غتمشي؟ تقريبا تفوت ال 50. يوا اذا حطيتك في مراكش ولا شي مدون فيهم تقدر تكلاس انت الاول. لقينا واحد المشكل، هو قالوا لنا غنوصلوا لواحد الشلال، ما عرفناش حنا هاد الشلال واش وصلنا ليه ولا باقي. غنوصلوا لواحد الشلال خاصنا نكملوا على رجلينا. سولنا شي ناس هنا قلنا لهم واش كاين شي ناس تما زعما نقدروا نحطوا عندهم بيكال تتكرا ولا شي حاجة البلاصة، قالوا لنا لا. وصلنا لهاد الاجبال هادو، في اي لحظة يقدر يهجم عندنا شي دب ولا شي قرد ولا شي حلوف. ترى واحد البلاصة اصاحبي عرفتي كي داير. لا هادو راه البهيم. لا لا الرويض، الرويض. هنايا. الرويض. المهم الدراري قلنا واحد السيد قلنا هنايا راه تقريبا ضربوا كيلومتر، ولكن هنا راه بان لي طلع قاصحة. راه ماشي غير الطريق قاطعه. داكشي ان شاء الله. دابا ويجي الواد وما نديرو ما نبقاوش ندوزو هنا. فكرتيش في هاد اللعيبة؟ لا غنزلو حنا من جهة اخرى ما عندناش مشكل. من جهة اخرى. راه كاين ال chantier الاخر اللي قال لك ماشي دوز، حنا تندوزو دابا عاد طلع. عرفت انا. وراه تا انا راه شو راه لابسين، راه كاين الصهد حين الصباح. الصباح كان واحد البرد مستحيل نبقاو جايين فيه بنصكم. بدلنا ال outfit لبسنا هادي صيفية شوية، تقريبا ضربنا شي نقولوا شي كيلومتر بحال هكاك. لا كيلومتر زعما ملي طلعنا في هاد الطلعة هادي ندوز على ال piste اللي كنا طالعين فيها في بيكالا وحده اخرى هادي اللي قالنا السيد مختصره. بدا تيسخن الحرارة، بدات الشمس. هانتوما يا اجي نصور لكم المنظر. هذا هنا يشوف خاف نزلك. ها هو السيد مشى يبدل درت مشى bro. Oui راه كانوا هنا واحد الرجلين ديال الحمار حاجاكم. هذا راه كي يقدر يطلع هنايا الحمار، ولكن واخا الفوق كاين جاكيطات. نشوفو شوية تيكونوا ما كاينش، تيكونوا الفاهم. نصر ريزوني نطلع لهنا. كيفاش يخدموا هنا بنجمه 6؟ حتى من نجمه 6 حقها داروا 50 درهم. هذيك 20 درهم حيدوها. شنو 20 درهم؟ كانوا دايرين لهم 20 درهم حتى هي حيدوها. شوف كيف كيدير حفرة تما. داخل. فكرنا الدراري ندخلوا، ولكن الجن الدراري ما معاش الضحك. هنا بطبيعة الحال يقدر يكون مسكر، شوف كيدير يقدر يدخلها بالنسنس. شتوح مثلا هي مثلا كيدوي. غادي يا بدري غادي اسلمانا اسلمانا انا غادي تحمير. فراسك هذا هو البلان حق كيفاش تي واه. علاش؟ شفتك صاحبك كيسد صحابنا واش شي حاجة. هو راه المدينة الدور تيحبسوا الصوت، واحد كيلي في شانطه يسمع وايا. ترى كيتسمع مورا الجبل. تعاودات، راه تعاودات. كيبقى يتعاود. دابا الجبل اللي كنا حنا مشينا منه واش حتى هو كيدوز النيت؟ راه الموتور تيمشي حتى لواحد البلاصه، واحد ال point صافي تحطها. تتحطها تما. تمشي على الساس ربما تقدر تمشي. كان عساس راه مزيانه. حنا نشوفوا الطريقة ديال اللي كنسلكها. كذب عليك هما بجوج تشوفوا شي بلايص في خاوي، حقاش ما كاين حاجة خص دير، ما كاينش ليه. تخاف ما تعرف شي واحد دوزو الطريق من تما.